حيوان. والله لا اقول لابوك انه عم تسرق يا كلب. يا عمو انت بتعرف ابوي؟ ابوي ميت، الله يفخذني شوفه. لا هذا بقول ابوه ميت، بس اكيد عم تجربني. عم تموت ابوك يا كلب. تعال معي، تعال معي على بيتك. عم شو تعمل؟ عمو هذا بيتنا. مين؟ انا يا اختي، بس نادي لي جوزك. والله يا اخي جوزي متوفي. عفوا لا تواخذينا اختي. نعم والله الظاهر اني ظلمته. سامحني الله يوفقك. ما بسامحك الا لو اضربك كف. طيب اضربني. لك بدي ليش عم تضربه للزلمه؟ بابا هذا الزلمة كان عم يلطش جارتنا، هي جوزها ميت. بابا عم تلطش الجاره يا كلب. فوق علي قليل ادب.